بالمشي رحنا عند معزب. المعزب صار عنده ظرف ما اريد الذكر، فخلى جيرانهم مكانه، هم منطقة عشائريه. بالوحدة بالليل جيرانهم قال: عمي، محتاجين شيء؟ هذا الشاي، هذا الماء، هذا الفاكهه، ما شنو. قلت: رحم الله والديك. خلهم يا اخوانا. صار راي اروح للصحيات. طلعت وتكرمون كلب قاعد بباب الصحيات، اكل روحه لحم، قام ما عاوز يصيح يا ابوي. خليته رديت ولل6 الصبح، وجا جيرانهم قال: ها عمي، شو قاعد؟ قال: والله عمي، جيت اروح للصحيات، بس هذا تكرمون هذا الكلب ذبح روحه. قال: خيولي عمه هذا. قلت: هذا عمه، وانا صار من البارحة لهسه. هو اطلع واخذ لك الكلب على قصته هيك. اي والله، لازم ولا. خذنا فترة يا معزب بات عنده يموت عنده واحد. قطع في وادي القطيع. إيه، هو علي. لا بزعلان، كلب مطرت عليه الدنيا ومات. إيه، هذا جابوه نهاية الشتاء، جابوه صغير ومر عليه الصيف كله، كبر، الكلب كبر صار كبير، فما شايف هاي مال المطر وما شنو. وطب الشتاء، اي والله، والكلب اجى يتمشى ومغيم الدنيا. اخويا لمضت صافن علي شنو، لمضت مرة ثانية ظل صافن واقف. اخويا رعدت وراه، صار رعيد وراه وهو ركض عليه، رعدت فوق هيك، لف لف روحه هيك ورجع مطرت، مات، وقف قلبه. اي، قال لك ما طابت طبعا.